النهاردة هعمل كيك شوكولاتة طعمها لذيذ جدا، هشة وطرية وسهلة، مع فكرة بسيطة لتزيين الكيك وبحشوة طعمها لذيذ جدا قريب من طعم الايس كريم، بالذات الصندية اللي بيتباع في ماكدونالدز اسمها كريمة الزبدة الألمانية. طعمها غني جدا، سكرها هادي وسهلة جدا مش معقدة. اللي بيحبوا بقى الحلويات اللي سكرها مظبوط مش عالي هيحبوا الكيك دي قوي. انا ايه بهجت. لو اول مرة تشوفوني اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان يوصلكوا تنبيهات بوصفاتي الجديدة. لو عجبكم الفيديو ده ما تنسوش تعملوا لايك ويلا نبدأ على طول. اول حاجة هحتاج 5 بيضات يكونوا في درجة حرارة الغرفة. هضيف عليهم 150 جرام من السكر اللي هما كوباية الا ربع. بضربهم كويس وبضيف عليهم ربع معلقة صغيرة من الملح، وبكمل ضرب شوية وكمان معلقة صغيرة من الفانيليا، وبنضربهم بقى حوالي 7 دقايق. بنضربهم فترة كويسة عشان ندخل أكبر قدر من الهواء للكيك وعشان يبقى هش معانا. وبعدين بضيف 50 ملي من المية حوالي ربع كوباية وبضرب دقيقتين كمان ولا حاجة. لازم القوام في الآخر يكون تقيل ومتماسك جدا. بالنسبة للخليط الجاف هضيف على 110 جرام من الدقيق اللي هو كوباية إلا معلقة كبيرة ممسوحة، معلقة صغيرة من البيكنج باودر، و40 جرام كاكاو اللي هما تلت كوباية. بقلبهم كويس مع بعض وبعدين بننخله فوق خليط الكيك، يفضل على مرتين. هنقلبه بقى من تحت لفوق بالراحة كده وفي اتجاه واحد لغاية ما يختلط تماما بالكيك وما يبقاش فيه أي تكتلات ظاهرة معاه. اهم حاجة مخلطش الدقيق اكتر من اللازم عشان ما يعملش عرق والكيك يبقى عامل زي العيش ويهبط معانا. بحطه في قالب 20 سنتي مدهون ومتبطن بالدقيق او فوق ورق زبدة. ممكن كمان تخبطوه خبطتين كده عشان تساوي سطح الكيك ونطلع فقاعات الهواء الزيادة. بكون مسخنة الفرن على 180، لازم الكيك يدخل فرن سخن كويس. بختبره بعد نص ساعة بستيك خشب، لو طلع نضيف يبقى الكيك كده استوى وجاهز معانا. طبعا ما بنفتحش الفرن عليه قبل النص ساعة خالص. نيجي بقى للحشوة، طعمها لذيذ جدا وزي ما قلتلكوا طعمها قريب من طعم الايس كريم، مختلفة عن كريمة الزبدة العادية انه سكرها بيكون قليل وبتتكون من زبدة وخليط باستري او كاسترد. هحضر الاول خليط الكاسترد. هضيف بيضتين عليهم 120 جرام من السكر، بالظبط نص كوباية ومعلقة كبيرة كمان. ممكن تزودوا او تقللوا السكر على حسب ما تحبوا. كمان بضيف معلقة صغيرة من الفانيليا و40 جرام من النشا، تلت كوباية. بقلبهم كويس مع بعض لغاية ما النشا تدوب وما يبقاش فيه اي كتل من النشا. بعد كده بحط عليهم 500 جرام من الحليب اللي هما كوبايتين. بقلبهم بقى كويس كلهم مع بعض وبعدين برفعهم على النار وافضل اقلب تقليب مستمر لغاية ما الخليط يتقل معايا. القوام بتاعه بيكون كده بالظبط بعد ما يخلص، لازم يكون تقيل بالشكل ده. لازم بقى نغطيه ونسيبه يرجع لدرجة حرارة الغرفة. يعني لو بردتوه في التلاجة عشان تختصروا وقت، لازم لما تطلعوه من التلاجة تسيبوه يرجع لدرجة حرارة الغرفة، لا يبقى ساقع قوي ولا سخن قوي. الخطوة دي مهمة في الحشوة بتاعتي. كمان هحتاج 150 جرام من الزبدة اللي هما تلتين كوباية، برضو ما تكونش ساقعة، لازم تكون في درجة حرارة الغرفة عشان يختلطوا ببعض كويس وما يفصلوش من بعض. بنضرب الزبدة على قد ما نقدر عشان ندخلها هوا وتبقى كده هشة وفلافي معانا. بنضربها اقل حاجة 3 دقايق، لونها كمان بيبقى كده افتح معانا، ما بيبقاش اصفر زي اول ما ضربناها. وبعدين ببدأ اضيف عليها خليط الكاسترد اللي انا محضراه. زي ما قلت مهم جدا يكون في درجة حرارة الغرفة. ناخد بقى معلقة معلقة كده ونضيفها على الزبدة. كل ما معلقة الكاستر تختفي نضيف المعلقة اللي وراها لغاية ما نخلص الكمية كلها. في الآخر هيكون قوامها فاتح ومتماسك بالشكل ده، بتتحول للون أبيض كده صريح يعني. بقسمها على نصين وبكون مقطعة الكيك بتاعي 3 طبقات.
احط اول طبقة وعشان يطلع كده جوسي مش ناشف بسقيه بلبن او سيرب. كمان بحطه في القالب بتاعي عشان يظبط لي الحشو مع مقاس الكيك. ممكن ما تستخدموش قالب وتظبطوه انتوا وتشيلوا الزيادات اللي على الجوانب. بحاول اساوي طبقة الكريمة كويس وبحط عليها طبقة الكيك التانية وبرضو بسقيها باللبن، واحط كمان الجزء التاني من الكريمة واسويه برضو كويس، ونحط اخر طبقة كيك. باغطيها بقى كده كلها مع بعض كويس في القالب واحاول اضغطها شوية كده عشان الطبقات كلها تتماسك في بعض. واسيبها كده تسقع وتتماسك ساعتين. بحضر بقى اخر حاجة صوص الشوكولاتة اللي هغطيها بيه. هحتاج 250 جرام من الشوكولاتة اللي هي كوباية ونص من قطع الشوكولاتة. بضيف عليها 130 ملي من الحليب اللي هما نص كوباية. برفعهم على حمام مائي واقلبهم كويس. بعد ما يسيحوا تماما معايا بضيف عليهم معلقة كبيرة من الزبدة، اللي هو 12 جرام. بقلبها بقى كويس لغاية ما تسيح معاهم، وبسيب الخليط يبرد حوالي نص ساعة قبل ما نصبه على الكيك. بطلع بقى الكيك من التلاجة، لو حسيتوا ان الاطراف بتاعتها محتاجة كده تتساوى او في زيادات من الكريمة ممكن تسووها، وبعدين تصبوا بقى خليط الشوكولاتة لغاية ما نغطي الكيك كله. كمان ممكن تاخدوا من الشوكولاتة اللي بتقع تصبوها تاني على الكيك. وبس كده. حطيت كمان انواع شوكولاتة مختلفة فوق الكيك، رشيت شوية مكسرات مطحونة عشان تكسر اللون شوية. كمان حطيت شوية من المكسرات على جوانب الكيك، وبقى عندي القمر دي. شكلها تحفة وطعمها رهيب، شايفين كمان من جوه شكلها قمر قوي. الجميل كمان انها كطعم فيها ابهار كده، وفي تنفيذها سهلة جدا مش من الكيك المعقد في تنفيذه. كمان هشة وطرية وجوسي جدا. اتمنى تجربوها هتعجبكم جدا. هستنى رأيكم في التعليقات لو جربتوها. استنوني في وصفة جديدة. باي باي.